كاينين شي ناس لا حول ولا قوة الا بالله، فعوض يعاونوا اخويا العزيز، جالسين كيشفروا الرزق عباد الله هنايا وكيدابزوا. اخويا الناس كاملين حاضرين، الناس هادو راه خصهم محاسبه، هادو اللي كانوا كيدابزوا بعد تمايا والشكوى بهم الله تعالى. وهذا الشيء اللي نقول اخويا، والسلام عليكم. الاموال ديال الناس رزقهم بزاف، بلا ما رزق عباد الله اخويا تسرق من هنايا. الناس هادو هنايا قلبهم اخويا من الحجر، ما كيعاونوش عباد الله ويجبدوا الضواحي ولا اخر، كيشوفوا خصهم يديو غير رزق عباد الله، والشكوى بهم الله. واللي دا شي حاجة الله ياخذ فيه الحق في هذا النهار هذا. وهاد الناس اللي ماتوا مساكن، انا لله وانا اليه راجعون. وراه الدراري صحابنا مساكن. كل شقه كاينه سيدي نقولوا حنايا من 5 في 5، 10 10 د البراطم، كل برطمه مقسومة على جوج كراي، فهمتيني؟ برطمه فيها السفليه مقسومة على جوج. كاين شي عائلات ما كانوش منهم الدراري صحابنا، راه ما كانوش والديهم هنايا، راه مشاو يعز. يو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، خوتي وخواتاتي المتابعين، كاع الناس اللي كيعرفوا اسماعيل. المهم اليوم جبت لكم هذا الفيديو هذا بخصوص الموضوع او اكمال الموضوع ديال المسيرة او الريب. هذا الفيديو هذا باش تشوفوا الناس مع من عايشين، الناس مع من كنتنفسوا الهواء. شنو هو اللي خلاني نقول هاد الهضره؟ تشوفوا هاد الفيديو باش تعرفوا الناس راه ما كتعاونش، هي مع بعضياتنا، كنقولها لكم ما كنكذبش عليكم، هي مع بعضياتنا راه ما متفاهميش. وتخيل بنادم من تحت الانقاض وبنادم كيسرق له رزقو، بنادم ميت وبنادم كيسرق له رزقو، اللي خوه مسلم، اللي خوه كنقول لك يعني خاصو باش يساعدو، خاصو بزاف د الحوايج وكيدي له رزقو وهكاك، وعنده قلب قاصح، ما عندوش القلب على ديك الناس اللي ماتوا. شو مع من عايشين، كنقولها لكم وانتم يعني كتجيكم في شي شكل.